ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم على قناتي وقناتكم كويزين لولود. اللي دخل اول مره عندي القناه يدير ابوني ويفعل الجرس، وما تنسوش تخليو تعليق لان تعليقكم مهمين بالنسبه ليا. اليوم غادي نديروا واحد الكيك سبيسيال اللي هو لاير كيك. كيجيب اون جينواز سبيسيال اللي هي المولي كيك. هو امريكان كيك، كيجي مختلف، ديزاين مختلف، وتيبغيوه الكبار والصغار، وشي حاجه اللي تجي زوينه وراقيه. تبعوا معايا المراحل، ماشي صعيب ولكن زوين بزاف، يستاهل زعما ان الواحد يتبعو ويديرو. بسم الله. عندنا 350 غرام ديال السكر، 300 غرام ديال لافارين، 350 غرام ديال الكريم فريش مسوسه، انا دائما كندير مسوسه، 4 بيضات، 50 غرام ديال الكاكاو مر نوعيه جيده، و14 غرام ديال الخميره كيماويه، وقريصه الملح. اول شيء كنديروه كنطلعوا لا كريم فريش اون شونتيي، ومن بعد وكنخليوها على جنب، وعاد كنخدموا شي الاخر. نبداو على بركه الله. عندكم اي روبو تخدموا به، مولفين تديروا به لي كيك ديالكم او لي جينواز او اللي بغيتو، كتخدموا به يا اما بالطراب يا اما بالروبوات العاديين اللي عند كاع الناس. الوغ بسم الله. كنخدموا لا كريم ديالنا اون شونتيي. هاد لا جينواز هادي راه كتجي لذيذه بزاف، وفيها واحد التكستور ديالها مختلفه بزاف. وبالنسبه اللي تعرف شي جينواز كتصدق له بغى يطلع بها هاد لو ديزاين هذا ديال لاير كيك، يديروا ماشي مشكل. هو بهاد المولي كيك كتجي زوينه. من بعد ما طلعت لنا لا شونتي ديالنا غنخليوها دو كوتي، غادي نخدموا دابا البيض، 4 البيضات مع قريصه الملح مع سنيده 350 غرام ديال السنيده. كنخدموهم بيان سور مزيان شي 7 دقائق هكاك، ولا تيتخدموا تيوليو بحال كريم بلونش. هنا غنغربل لا فارين مع الكاكاو مع الخميره. فوالا الخميره كنغربلوهم، بوي كنبقاو نزيدوهم فور يا ميزور. كنهبطوا السرعه اللي كنخدموا بها البيض وسنيده كنقصوها. فوالا هانتوما التكستور ديالو كيفاش خصو تكون. من بعد كنهبطوا بحال لا فيتاس، وكنبقاو نزيدوا مع الطحين معلقه. حنا هو خدام وكتزيد معلقه بمعلقه. اللي خدام بالباطور غيبقى يزيد معلقه بمعلقه، اللي خدام بالروبو العادي راه حتى هو يبقى الروبو خدام هو تيدير. ونفس الشيء بالنسبه اللي عنده لو تيرموميكس فحالي. كنبقاو هكذا حتى نكملوا الكميه اللي عندنا ديال لافارين والكاكاو. هو النوع ديال هاد الحلويات هادو خصهم ديما تشري لهم السلعه نوعيه جيده، الكاكاو نوعيه جيده، والشوكولا باش غادي نخدموا لا غاناش ديالنا تكون نوعيه جيده باش كيعجي لو غو ولا تيكستور كلشي تيجي مزيان. ولا كريم فريش كما تنقول لكم دائما خذوها مسوسه، ما تكونش حلوه، باش نتوما كتحكموا في الحلاوه ديالها وما كتخسرش لكم ما كتخسرش لكم لي غوسيت ديالكم. الوغ ها هو بعد ما تخدم هنايا غادي نراكلي لا باغوا بيان سور، غنجمع ليه الجناب ونعاود نخدمو بيان سور باش نكملوا هنا. غادي نزيد لي شونتيي اللي عندنا،
كلها دان سول كو. وغنعاودو نخدمو تاني بفيتاس ما يكونش طالع بزاف، بحال الفيتاس اللي خدمنا به ملي كانت مع الطحين، غادي نفس الشيء. غنعاودو نهبطو ليه خدمنا، وغنعاودو نهبطو لا باروا بيان سور. اون فا راكلي لا باروا باش نهبطو داكشي اللي تيلصق في الجناب، عاوتاني نكملو تيتخلط يولي تيكستور وحده. ها هي لا تيكستور ديالو شي تيكون، وتيجي لذيذ بزاف بزاف. انا كنت غادي ندير هاد لي مول هادو، عندي فيهم تقريبا 22 في الواحد، وعادي نيتو مي فكرت مزيان حيدتهم، وغادي ندير وحدين اخرين عندي فيهم تقريبا 18. هو نورمالمون هذا تيجي في 18 وخصو يكون عالي وتتقسم، اي انا ما عنديش ديال 18 عالي. الوغ عندي هادو فيهم جو بونس 19 ولا 20، وغادي نقسمها عليهم بشكل متساوي. هنا عطاني تقريبا 404 ولا 405 غرام باغ الواحد، قسمته على 3 بالميزان بيان سور. حطيتهم فوق الميزان، بقيت كنكب وكناجوستي حتى قاديت ليهم حتى قاديتهم وجاو كلهم نفس القياس باش كيجيو كلهم شكل واحد. فوالا ها هما من بعد ما طابوا تيطيبوا 25 دقيقه. هنا درت قل لانه قصاع صغار، داروا لي غير شي 15 دقيقه طابوا. هانتوما قلبتهم في الشبكه، بقاو عندي غير شبكه وحده، درت هذيك ديال البيتزا بيان سور باش يتايروا من التحت. كنحيدهم الكاريط اللي كنت مفرشها بيان سور. هانتوما شفتوا انا 3 منين حطيتهم فوق بعضياتهم ما عطاونيش داك العلو اللي بغيت، زدت 2 اخرين، زدت نص ديال المقادير وخرجت منهم 2 اخرين. الوغ هنا غادي نديروا لا غاناش. عندي هنا 2 الاشكال، عندي ديال 72% غنخليه حتى الصباح عاد نخدم به، لان هادشي كلشي كنخدمو كيبات حتى الصباح عاد كنخدمو. وعندي 55% هو اللي خديت تما. عندي 400 غرام ديال الشوكولا، وعندي 700 غرام ديال لا كريم فريش، توجور لا كريم فريش بدون السكر. غادي نشعلوا على لا كريم فريش توصل لدرجه الغليان، وغادي نكبوها مباشره على الشوكولا، نخليوها بعض الدقائق شي 2 ولا 3 مينوت كاع غون ماكس، وغادي نرجعوا ونحركوها باش نلقاو الشوكولا داب فيها. هذا الشوكولا ديال 55% نوعيه جيده، داك ديال 72% غنخليه حتى الغدا باش غنخدم به دوك الدميعات اللي تيكونوا هابطين مع الجناب. الوغ كنحركوه بالفوي غيشوه مزيان هكذا تيتخلط تماما. وكنعاود نضربو بالبيي باش نتاكد انه كله تخلط، ما بقى حتى شي طريف ديال الشوكولا فالت ولا شي حاجه بحال هكا، باش الصباح ملي نجي نخدمها ما نلقاش شي مشكل. وكنغطيوها ملي تنساليو غير شويه تنخدموها 1 دقيقه بحال هكا ميم با، غير المهم جوست اللي نتاكدوا ان ما فيه ما بقى حتى شي طريف الشوكولاط صحيح. كنغطيوها بالفيلم اليمونتير بحال هكا، تكون مقيسه السطح باش ما ديرش لنا ديك لاكروت. وندخلوها للثلاجه تبات. بيان سور هادوك لي موليكيك اللي عندنا 3 و2 اللي زدت غلويتهم في السلوفان حتى هو دخلت كلشي الثلاجه بات. صباح الخير، هنا من صباح الحال.
من يصبح الحال انا جبتهم بيان سور لغداين لي لو لوندومان باش نخدموهم ان شاء الله. خصهم غير شويه الخاطر وكل شيء تيجي زوين ومزيان. الوغ هنا خديت هذاك لو سيبور كي تورنا اللي كيدور، درت لو فيلم اليمون، درت لو بابي دونتيل، درت فوق منه ميكا. علاش؟ حيت البابي دونتيل كيتوسخ. عاد درت ديك البوليستر، داك الميكا قسمته على جوج باش ابخي غنجبد كل وحده من جهه. هنا لا غاناش اللي عندنا خدمنا البارح. هنا دوك لي كيك ديالنا لي مولي كيك اللي قلت لكم لويتهم في السلوفان كل وحده على حده، ودرتهم في بواطه بيتهم في الثلاجه بيان سور. هما كل وحده بوحدها 5. وعندي هنا واحد التشكيله ديال الحلويات كل واحد يدير اللي بغا. عندي لي سباتول، عندي هادو ماشي ضروري نخدم كلشي، مثلا نفضل كلشي يكون قريب ليا. السيرو هذاك الشوكولا ديال 72% باش غادي نديرو دوك الدميعات بيان سور. لي دوي لي بوش، المهم كنحط انا كلشي حدايا باش مثلا تبانيكاش بقلب على هذه قلب على الاخرى. كناخذ دابا هنايا غادي نطلعوا لا غاناش ديالنا باش نديروا لا غاناش مونطي. غديروها في الروبو اللي عندكم، وفي الروبو كتصدق. هنايا ما عرفتش شنو وقع بالضبط، ما طلعت لي شيء. اوغوزمون ما درتهاش كلها دان سول كو، درت غير لا مواتي، ولا مواتي زعما كنت باغا نديرها بحال نقسمها على جوج باش ما يتغلبليش هذا حيت كميه كبيره. الوغ اضطريت انني نضربها بالباطور، وديك اللي ما طلعت لي شيء طلعت واحد شويه لا كريم فريش شونتي وخليتها باش هي اللي درتها بين الطبقات. هانتوما غادي تشوفوا هنايا طلعت لا كريم لا غاناش ديالي، ها هي تتجي زوينه وخفيفه ولذيذه. كتضربها بالباطور شويه صافي كتوجد. نجمعوا دوك الجناب عاوتاني ونخدموها شويه عاوتاني صافي. وهي ديوانه تكون واجده. اوغوزمون اللي ما درتهاش كلها. انا كنت كنخدمها كان عندي داك العجان كينوود، ما بقى لي شي دابا ما عنديش في الدار. مور ما خديت الترموميكس حيدته من الدار، دونك كانت كطلع لي مثلا نحش بها كاع. مي دابا ما عرفتش شنو وقع. الوغ كيما قلت لكم هذيك اللي ما طلعت لي زدت عليها لا شونتيي وغادي نخليها هي اللي غادي نديرها كيما قلت لكم بين الطبقات. كناخذوا اول طبقه كنحطوها. هذا السيرو هو صايبته البارح في الليل. اللي بغات نسمو انا ما نسمتو ما درت ليه وكنقول كنت غندير فيه الكافي سولو القهوه السريعه الذوبان. ساعه قلت خلي من نكثرش لي غو بزاف، لان المولي كيك عنده واحد لوغو سبيسيال ولقاناش مونطي عنده واحد لوغو اخر. دونك قلت باش ما نديرش خليته نوتر، ما درت فيه لا فانيلا حامض لا قهوه لا والو. درت لا كريم ديالي في البوشادوي. هادشي باش قلت لكم كنبغي ندير. عندي بوشادوي كبيره ما عرفتش ما لقيتهاش، هذه صغيره ما بقى كل طبقه نعمر. خدمت باغي هاد الطبقه وبي بديت نخدم بسباتول نيشان. هادشي قلت لكم تنبغي كلشي نحطوه حدايا باش ما نتلف عليه والو. مي كوميم شي حاجه تقلب عليها ما كتلقاهاش في بعض الاحيان. على صافي غير غنسطحوا ليها الوجه راه هي مقاده تقريبا، وغنحطوا الطبقه الثانيه وهكذا غادي نكملوا تنديروا الطبقات ديالنا ب5 بهم. سيرو توجور. اللي بغات نسم السيرو ماشي مشكل، انا ما نسمتوش بغيتو يبقى لي ما نكثرش لي غو كما قلت لكم، ما بغيتش نكثر لي غو فيها. انا زيت بسباتول وحطيت نيشان لان بقى نعمر في لابوشادوي. عنده بوشادوي كبيره يعمرها دان سولكو.
نحطوا الطبقه الثالثه ونبقاو هكا تنحطوهم كاملين ب5 بهم. نتاكدوا انها مقاده مزيان وسيروا ضروري سيروا، حيت كل ما كانت فازقه كل ما كتجي زوينه. هذاك البوليستر اللي حاطه فوق منه كيتمسح، سي بور سا درت ما بينه وما بين بابي دونتيل درت الميكا، حيت بابي دونتيل ما كيتمسحش، الا توسخ ما كيتمسحش. هلا كنحطوا لاكوش الاخرى. المهم تنكملوا بنفس الطريقه حتى تنكملوا 5 ديال الطبقات ديالنا. الطبقه الخامسه الفوقانيه كنحطوا الوجه اللي تيكون لتحت في البلا. ها هو دابا كلشي كملت الطبقات، تيكون هو الفوقاني باش كيجينا مسطح نيشان، ما تيعطيناش داك شي تبويقه ولا شي حاجه بحال هكا. الوغ ديك لا كريم اللي بقات ليا انا كنعمر بهذوك الحواشي كوم درتهم غير بسباتول، ضروري شي حاشيه كتبقى ناقصه ولا شي حاجه. دونك كنعمروا دوك الحواشي باش كنقادهم، بوي كندخلها للثلاجه حتى تشد راسها مزيان، لان باش ما يتخلطليش الكريم الدخلانيه مع لاكاناش اللي حطيت على برا. ومن بعد كنلبس ليها لاكاناش مزيان، كنديروا لاكاناش بسخاء، كتحطوا لاكاناش اون كونتيتي امبورطونط، حيت من بعد كتبقاو تنقصوا تتقادوا باش كتدخل في البلايص اللي بقاو مخاويين. واللي ما عندوش فحال هادي يقدر يدير اون ريغل مسطره. فوالا كنبقى نخدم دون فاصون اللي نعمر ليها الجناب يكونوا كلهم قد قد. كنخدم هكا نعطيها شويه الخاطر، هي كتبغي غير الخاطر. انا درتها هنا ودخلتها خويت الكونجيلاتور الصغير اللي حدايا. درت المره الاولى دخلتها للكونجيلاتور ان كاردور ورجعت عاوتاني كملتها ودخلتها للكونجيلاتور ورجعت، باش ملي كتشد راسها كيجيك ساهل انها تخدميها. ها هما انا دخلتها واخا كنت عارفه دوك الحواشي ما مقادينش، عرفت راسي غنخرجها عاوتاني من الكونجيلاتور غنقادهم. دابا غادي نديرو دوك لاكاناش الكحله اللي غادي نقاد بها الجناب. سخنت لا كريم فريش كبيتها على الشوكولا كما العاده وخليتها حتى بردت. درتها في هذيك نيت اللي كنت دايره فيها السيرو. هنا شويه جاوني غلاض، علاش؟ حيت الحلوه بارده وخليت لاكاناش بردت. دونك كان خاصني نخدم بلاكاناش شويه سخونه باش يلاه تجي، ولكن سي با غراف. المهم دو فاصون المنظر راه ما خايبش، هاي مزيان حنا غنقادوها. بالنسبه لكم الا كانت الحلوه بارده غير خدموا بلاكاناش واخا تكون باقا دافيه. انا خليتها بردات ومع الحلوه بارده جاني شويه صعيب باش خدم دوك الدميعات، مي سي با غراف. سي كنكبوا لاكاناش على السطح وكنقادوها. هنا ماشي مشكل واخا ما تكونش ليس 100%، لانه غنعمروها من الفوق بداك الشوكولا وداكشي. درت لاكاناش في ديك بقات لي شويه ديال لا كريم، درتها في بوشادوي، حطيتها على شكل وريضات وزوقتهم بالعقيق غير باش نبدلو شويه، ندخلو شي حاجه اخرى من غير الحلوه تكون فوق منها. هنا عندي دوك هادو كيت كات انايا نورمالمون كويويرات، تقدروا ديروا مالتيزرز، تقدروا ديروا اي شكل. المهم هنا الزواق تيبقى لكم الاختيار، دونك كتزوقوها كما بغيتو بالحلوه تتجي زوينه.
كما قلت لكم هذيك القريعه هنا عندي خديت بيضه درتها دولويت عليها السلوفان وخشيتها في الشوكولا دايبه، ومن بعد درتها بالبانسو بديك البودغ دوغي، ومن بعد حيدتها هي اللي عمرتها بالام ان امس وبلي سمارتيز، وزدت ذوبت شويه ديك القريعه اللي كانت فيها لاكاناش خشيتها في الماء، وزدت قاديت شويه دوك الجناب باش هبطتهم دوك الدميعات، زدت قاديت شويه في نيتهم وزوقتها من التحت بهذوك الكويرات وبهذاك الحلوه اللي عندنا. المهم الحلوه اللي عندكم في الدار خدموا بها. درت دوك فيريرو باش نحيدو شويه نكسروا النوار باش ما نخدموش النوار في النوار، والاخرى حتى هي البيضه حتى هي درتها. دابا غادي نحيدو الميكاج. شوف الطريقه باش حيدتها، داكشي درتها مقسومه على جوج. هوب فوالا ها هي واجده، وندوزو دابا للتقديم النهائي جدا. تما درت مارس قسمتها على جوج، عندي طابلت ديال ميلكا جوج شكال قطعتهم ودرتهم من الفوق. ها هي، نتمنى انها تعجبكم. نتمنى انها تعجبكم وتنال الاستحسان ديالكم، وشكرا على المتابعه.